على سبيل المثال سامري القطيف، هذا الرجل جرب سابقا أن يكون معارضا لسلطة آل سعود، يدعو للثورة عليها ويدعو لإسقاطها. حين ذاك لم يكن يعبث بالعقائد الحقة، بل على العكس كانت تظهر منه كلمات نال فيهن من أبي بكر وعمر مثلا. ثم رأى الرجل أن طريق المعارضة لن يوصله إلى مبتغاه في الدنيا، فماذا فعل؟ عدل عن ذلك، عدل عنه إلى مصالحة أجراها مع سلطة آل سعود، وحين عاد أراد أن تفتح له أبواب الملك والأمراء والمسؤولين، وأن تفتح له أبواب الصحافة والإعلام، وأن تكون له الحظوة والوجاهة المطلقة حتى يغدو الرمز الشيعي الأكبر في البلاد. هذه طموحاته. أدرك الرجل أن ذلك لا يمكن أن يتحقق إلا بأن يقدم لآل سعود وصبيانهم وغلمانهم، يقدم لهم ما يرضيهم ويجعله مقبولا في إعلامهم، مرحبا به في أوساطهم. فأخذ يعبث بالعقائد والثوابت، تارة يترضى على أبي بكر وعمر، وأخرى يدافع عن أمه عائشة حشره الله تعالى معها، وثالثة يسخر من الشعائر الحسينية المقدسة، ورابعة يفتي وكأنه أهل للفتوى، يفتي بأن من سب الصحابة والخلفاء الراشدين على حد زعمه خارج عن الملة. ثم يأتي في التارة الخامسة فيستضيف رؤوس النواصب والوهابيين في منزله، يعقد على شرفهم المآدب التكريمية، ويسمح لهم بأن يصبوا الذل على رؤوس شيعة القطيف بمهاجمتهم لعقائدهم في عقر ديارهم. هذا هو الدافع الحقيقي لهؤلاء الخونة الذين يقدمون التنازلات ويقولون لكم يحرم عليكم النيل من رموز إخواننا. هذا هو الدافع الحقيقي، إنه دافع دنيوي رخيص. إنهم يريدون أن يصعدوا ليكونوا في الواجهة على حساب العبث بالعقائد والثوابت والأحكام والشعائر، وعلى حساب تعطيل مسيرة الأمة الشيعية، الأمة الرافضية العظيمة. أحيانا يكون مبتغي هذا الصعود فردا، وأحيانا أخرى يكون مبتغيه نظاما، كالنظام الحاكم في إيران مثلا. النظام الحاكم في إيران له أهداف توسعية، وهو يدرك أن مقبوليته في المنطقة عند النخب الدينية، عند النخب السياسية، عند النخب الثقافية والإعلامية، هذه المقبولية مرهونة بما يقدمه من تنازلات وتلاعب في أصول العقيدة الشيعية وفي مظاهرها. ولكن سبحان الله،
مهما يقدم هذا النظام من تنازلات وإغراءات، مهما يقدم لتلك النخب البكرية، فإنها تعود لترتد عليه.